بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو لجين جينيرال النظافة العامة وهو الاس 1. الدرس هذا باش نقدموه للطلبة. La définition, l'hygiène de l'ensemble des normes de vie, des méthodes et des mesures individuelles et collectives destinées à prévenir la maladie, à maintenir l'homme en bon état de santé et à retarder l'apparition des vieillesses. Bien sûr, النظافة هذه كذا تخلي الإنسان ديما أنيق وما تخليشو تحكموا دي مالادي وما تخليشو تحكموا لا فييس وما تخليشو تحكموا دي مالادي حتى يولي ان هانديكاب ولا يموت قبل وقته كما نقولوا نحنا. Le rôle d'hygiène a pour rôle la prévention des maladies contagieuses. الدور الوقاية وهي نقص من les maladies contagieuses et épidémiques الأمراض المتنقلة. L'hygiène se base sur un ensemble de mesures. النظافة لهنا أو الوقاية عندها des mesures contre le danger que peut faire courir à toute une population. لهنا الوقاية تقدر تحمي الشعب من خطورة المرض. مثلا من كان كاين مريض ما ينقلش العدوى نتاعو الامر الاشخاص اخرين والاشخاص الاخرين يزيدوا يعدوا عدوى الاشخاص الاخرين تكون توت اون بوبيلاسيون مريضه. دونك لهنا الوقايه ليجيان دونك لهنا تستوبي لا مالادي عند شخص او اثنين او ثلاثه كوم سيرتو لي مالادي ترانسميسيبل كونتاجيوز كيما الكوليرا كيما المينانجيت كيما التيفويد كيما لي مالادي ترانسميسيبل كونتاجيوز déclaration obligatoire. Généralement, ils seront hospitalisés, ils déclarent une déclaration obligatoire والسيرفيس بريفونتيف يهبط للمنطقة اللي فيها الأمراض هذه المعدية ويقوم بالواجب نتاعو بالعمل نتاعو ويديكلاريهم ويشوف الأسباب اللي خلت الناس هذوما تحكمهم المالادي كوليرا ولا المينانجيت ولا نامبورت كال مالادي ترانسميسيبل كونتاجيوز ديكلاراسيون اوبليغاتوار. وفي الحالة هذه كان يلقى مشكلة مثلا كاين ماء مخلط زيغو مخلط بالماء تاع الشرب ولا كاين ان بروبليم رايحين يستوبوه ثما ويريغلوه ثما وهذا لتفادي خطورة الأمراض وكذلك يخلوا المرض يستوبي ثم عند 3 مالاد او 4 مالاد ما يخلوش حتى توت اون بوبيلاسيون يتقاسوا بلا مالادي هذيك. Grand nombre de personnes est traité le milieu bien sûr لهنا il traite le service préventif قسم الوقاية traite le milieu où l'homme est appelé à vivre. رايح يلقي الحلول ثم L'hygiène économique parce qu'elle protège l'individu et la collectivité contre les épidémies qui reviennent très chères à l'État. L'hygiène économique لهنا رايحة تدخل الدولة تعالج الأشخاص وهذا لكي لا يكونوا عبء على المجتمع ويكونوا عبء على الدولة. خاطر على قد ما يكونوا الاشخاص مرضى وعلى قد ما تكون لا بوبيلاسيون العدد تاعها كبير في المرض على قد ما يكونوا لا شارج شحم كبيره على ميزانيه الدوله وفي الحاله هذه تكون اعاقه في المجتمع واعاقه للدوله. دونك نحنا رايحين نحاربوا لا مالادي دو البريمي جور وين يظهر عندنا ان كا رايحين يخرجوا قسم الوقايه ويعدوا الخدمه تاعهم كما ينبغي وهذا لتفادي انتشار الأمراض المتنقلة. L'hygiène est sociale parce qu'elle protège et améliore les conditions de vie de la société. Cette protection vise surtout des maladies. لهنا رايحة l'hygiène de la société, l'hygiène de la société se base sur la collectivité. رايحين لهنا نعدوا النظافة ورايحين نتبعوا الامراض وخاصه بور ايفيتي لا تيبركلوز لي مالادي فينيريان لو كونسير روماتيزم كرونيك ديابيت تراكوم بوكو دو مالادي رايحين نتفادوهم لهنا. فوالا اللي يحب يعطي الكابتور عليها. ليجيان دو لابيتا وهي نظافه البيئه. L'introduction, l'hygiène de l'habitat a pour but de construire des maisons saine basée sur l'urbanisme تخطيط المدن et la domisme الهيمنة.
لهنا ليجين دو لابيتا تدخل فيها الاركيتكتور، ولهنا ماذا بينا ما يكونش كاين عندنا البناء الفوضوي، خاطر البناء فوضوي يعدل العين من هنا ويعدل الزيكو من هنا ويتخلط الماء تاع الزيكو مع الشرب مع التريسيتي مع كذا، وتلقي من بعد عندنا دي مالادي كونتاجيوز ترانسميسيبل. دونك ولهذا لازم الاركيتكتور تدخل، ولهذا نحنا كاين في كل الدول، ونحن عندنا ثاني في الدوله تاعنا والحمد لله رب العالمين كاين الاركيتكتور في الأوربانيزم يعدل لنا لو بلون تاع الباتيمون ولا البلون تاع الدار، ومنين تدخل لها الشمس ولا راسيون منين تدخل ويعدل فيها الضوء ويعدل فيها الماء الشرب بعيد على مزيجو وحده، ولهذا لتفادي الأمراض ما بين السكان. L'urbanisme est un ensemble de réflexions et de méthodes qui ont pour but l'aménagement de l'espace de ville et de leur alentour en fonction de critères esthétiques, fonctionnels, et urbanisme représente les mesures d'aménagement qui consistent à premièrement prévoir les zones d'habitation et les zones industrielles. لهنا في البناء نتاع لي باتيمون ولا كذا جينيرالمون يبنوا بعاد على لي زون اندستريال، ماهوش مثلا كوزين هنا يسيف في لي غاز توكسيك ولا جو سي با ويعدلوا لي باتيمون. هنا ممكن راح يعدل دي مالادي للسكان وهذا خطر. Prévoir les espaces libres verts, c'est-à-dire généralement نروحوا les espaces libres verts, c'est-à-dire خضر. Supprimer les zones insalubres sales، لهنا مش لازم نروحوا نسكنوا وين كاين لي زوندروا سال لا. Le domisme représente les mesures d'aménagement des maisons et qui sont les mesures administratives et techniques pour l'obtention du permis de construire. لهنا الدوميزم يقول لك باش الانسان يبني دار ولا يكون عنده دار لازم يعدل لو بيرمي دو كونستروير. لو بيرمي دو كونستروير خاطر يخضع للاركيتكتور، يخضع للقوانين نتاع البنيه نتاعو، باسكو القوانين هذه السيمه لازم قداه تكون فيها والرمله قداه تكون فيها، ولازم لو بلون تاع الدار تاعو ما تكونش فيها لوميديتي، ولازم الماء بعيد على الزيغو، الزيغو بعيد على الماء، تريسيتي بعيد على الماء، ولهذا باش يسكن الانسان في صحه جيده. B. Les mesures visant la suppression de TODIS. تدابير إزالة الأحياء الفقيرة عفوا. لهنا les bidonvilles, parce que les bidonvilles, généralement, les bidonvilles provoquent des maladies contagieuses transmissibles, les maladies contagieuses transmissibles، وهذا خطر على السكان وخطر على المجتمع. لهنا ثنا او اللي يحب يعدل كوابتور يعدل. لي بيزوان فيزيولوجيك ثنا في الأوربانيزم في السكن، لازم في السكن يكون فيه اون بون ايراسيون اي فونتيلاسيون، يعني يكون عند في الدار كاين نوافذ وتكون فيها لايراسيون، لازم تكون فيها اون بون تمبيراتور، ماهيش مثلا في الشتاء تكون كلاس وفي الصيف تكون سادير او تمبيراتور رايحه تعمل دي مالادي للسكان. لازم تكون فيها ليكليراج ناتوريل سيفيزون، لازم تكون تضرب فيها الشمس الدار، ماهيش مثلا ما تضربش فيها الشمس خلص، باسكو ما تضربش فيها الشمس خلص تعمل دي مالادي للسكان. بروتيكسيون كونتر لو بروي، لازم ثنا يكون عندنا بروتيكسيون كونتر لو بروي، صادير في النوافذ هذه في الدول الخارجيه جينيرالمون، عندنا حتى نحن هنا في البلاد دي بروتيكسيون كونتر لو بروي عندهم في النوافذ في القزاز في لي بورت pour que الساكن ما يسمعش البروي اللي خارج المنزل تاعو. Les besoins psychologiques, séparation des chambres des adultes et des enfants. لهنا on sépare la chambre des adultes على la chambre des enfants، يعني الشمبرة تاع الناس الكبار نو با تكون لاصقة في الشمبرة تاع الدري الصغار، تكون بعيدة على الشمبرة تاع الناس الكبار. كذلك ايكيبمون سونيتير، كويزين لازم تكون فيها لا كويزين، تكون فيها سال دو بان، لازم تكون فيها الفيسي اكسيتيرا في البيت هذيك. ساتسفاكسيون استيتيك بوتي دو لابيتا، بيان سور لازم تكون فيها لا بينتور، تكون
مسبوغه الدار. نورمالمون ديكوراسيون لازم تكون فيها شويه ديكوراسيون باش تعطي ذوق للسكان، مثلا شويه زهور، شويه ديكادر كذا، تمد الذوق للسكان وتخلي السكان زاهين. بروتيكسيون كونتر لا كونتاجيون، لا بروتيكسيون كونتر العدوى، لازمنا نشربوا او بوتابل، نشربوا ماء معدني. ايفاكياسيون دي ديشي سوليد اي ليكيد، لازم تكون عندنا دي تواليت، ليفاكياسيون نتاع لي تواليت تاعنا وحدها. اليميناسيون دي زانسيكت بيان سور، ثنا اون كا تكون عندنا حشرات لازمنا نعدلوا لهم الدواء تاعهم الحشرات هذوما باش يتنحوا من البيت. لي رونجور ثنا كيما الفئران وكذا نوف با يكونوا، لازم حتى هما نعدلوا لهم الدواء اللي ينحيهم. jouer un grand rôle dans la transmission des maladies parce que les insectes, les rongeurs, الفئران ولا الحشرات هذوما يعدلوا des maladies graves. Prévoir le tout à l'égout et aux eaux usées et extrêmement protection des aliments دي كونسوماسيون بيان سور. لهنا المواد اللي باش ناكلوها سواء الخضره الفواكه اي حاجه باش ناكلوها لازم تكون بروتيكسيون، نعدلوها بروتيكسيون. الحاجه اللي باش تتغسل وتتحط في الريفريجيراتور نعدلوها في الريفريجيراتور، والحاجه اللي باش تتحط على برا نعدلوها لبرا ونعدلوها في مكان نظيف. Principes généraux d'hygiène alimentaire. Les principes généraux d'hygiène alimentaire نظافة الأغذية pour protéger la consommation contre les accidents que peut provoquer le denrées alimentaires. Contamination fait appeler aux mesures de prévention et aux mesures et de lutter contre toutes les maladies. لهنا ثانا البرانسيب جينيرو ديجين اليمونتير رايحين سواء الفواكه كما كنا نحكوا ولا الاغذيه، ولو طيبنا حاجه والدنيا سخونه نعدلوها في الريفريجيراتور ما نخليهاش على برا. كاين حوايج لازمنا ما نحضروهمش بور ايفيتي لي مالادي ترانسميسيبل كونتاجيوز، وخاصه رانا نحنا في الصيف نتمنوا باللي ناكلوا حاجه نظيفه. الحاجه اللي قديمه ما ناكلوهاش، الحاجه اللي فيها الريحه تاعنا ما ناكلوهاش، وهذا لتفادي الامراض المتنقله الخطيره. نتمنوا الموديول هذا يعجبكم، راني نقصت منه وعدلته في هذا الوقت، يعني الوقت قليل. نتمنوا يعجبكم اليوتيوب هذا. لا تنسونا بجيم والكومنتير والبارتاج، ونشكروا الناس اللي راهم يشاهدوا في القناة ويشجعوا في القناة، نشكروهم بكثرة. ولكم لي من عندي كل المحبة والتقدير والشكر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.